السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة. اليوم جيتكم بهذه الوصفة اللي زوينة بزاف وفعالة ومجربة ومعتمدة عندي بزاف. هذه الوصفة للسعال أو ما يعرف بالكحة. اللفت كما يعني اغلبيه الناس او كنعرفوا كنديروا اللفت، كنحفروه من الوسط، كنديروا شويه ديال السكر وكنغطيوه، ولا غدا كناخذوا داك الماء اللي كيطلق كنشربوه. هذه لا، هذه الوصفه واعره، ما فيها لا سكر لا حتى حاجه، ما مضره ما والو. هذه الوصفه كيفاش يعني؟ انا قلت لكم، انا راه ولدي كانت شداتو الكحه مده ديال شهر، والو، عييت يعني كاع الادويه استعملتهم والو ما جابوش نتيجه. واحد النهار قلت اجي علاش ما نديرش انا السكر، انا كنحاول انني نتفادى السكر. قلت علاش ما نحكش اللفت ونشوف. حكيته فعلا، منين كنعصرو انا كنحكو فاش كنقيسو كنلقى فيه الماء. عصرته خرج ليا تقريبا 2 معالق كبار، وكانت لفتة صغيره. منين شربته ليه الحمد لله نعس مزيان. لا غدا عطيته ليه مزيان، يعني من بعد صافي اختفت الكحه اللي قلت لكم كانت مده ديال شهر وهو كيعاني منها. من تما ولات معتمده عندي، راه مده طويله هذه، وخاصه هذا الوقت يعني كيمرضوا لنا وليداتنا بزاف، سواء حنا الكبار او وليداتنا. راه هذه الوصفه فعاله وزوينه بزاف يعني. كما كتشوفوا كنشدوا اللفت، كنقيوه، كنحكو يعني بالحكاكه رقيقه صافي، وكنشدو كنبقى نعصر. يعني راه كيخرج الماء، هذاك الماء غتصفيوه. يعني بحال انا كنصفي ملي كنبغي نعطيه لوليداتي، حيت ما داك الجف ما كيبغيوش. سينو بحال هكا حنا ناس كبار راه تشرب داك، تشربو كما هو، او ممكن تاكل اللفت كما هو صافي. غير هو الماء كيكون زوين يعني ما كتحش، يعني ما كيكونش ثقيلو. كندير بحال هكا صافي وكنعطيه ليهم. لا بالنسبه لولدي ولا بالنسبه لبنتي اللي يلاه باقا صغيره، يعني عامين و3 شهور عندها، كنعطيه ليها حتى هي فيما تكون كحه كنعطيه ليها. وكما قلت لكم راه مده ديال يومين الحمد لله كيوليو مزيان. ما كنضيف له لا عسل لا سكر لا حتى حاجه. بالنسبه لوليداتها ما تقبلوش ليها، تضيف معاه راس معلقه صغيره ولا معلقه صغيره ديال العسل الحر، يعني ماشي السكر ماشي العسل العادي، العسل الحر، حيت حنا بغينا نداويو، يعني ما نديروش الاشياء اللي هي مضره. هاد الوصفه كما قلت لكم جربوها وردوا عليا، راه والله القسم الا هي اللي كنعتمد، راه ما بقيتش كناخذ الادويه ديال السعال نهائيا. هذه هي اللي كنستعمل. فكنتمنى انكم تجربوها، ونحاولوا قدر الامكان اننا نتفاداو الادويه، يعني من غير الحوايج اللي ما كنقدروش يعني ضروري اننا ناخذوهم. اما بحال هكا الحوايج، شي امراض اللي كنلقاو ادويه طبيعيه، وصفات طبيعيه يعني نحاولوا اننا نجربوها. وهاد الوصفه راه كنقسم لكم بالله الا مجربه ومعتمده عندي في كل ما كنمرض او لما كيمرضوا وليداتي، يعني منين كتجيهم القحه راه هذا هو الدواء اللي كندير، هو الدواء اللي عندي في الدار. دابا اللفت ولا ضروري عندي في الدار. كنتمنى ان الفكره تكون نالت اعجابكم والوصفه عجباتكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وانكم تجربوا هذه الوصفه، وما تبخلوش عليا باللايك وبالتعليق ديالكم. واللي مازال ما اشترك كنتمنى انه يشترك. شكرا لكم بزاف، الى اللقاء.